راكم؟ ان شاء الله يا ربي كاع تكونوا بخير وانتم تشوفوا ma vidéo. كيما راكم تشوفوا الحال كان بزاف شباب، كان ربيعي. Alors ديتكم معايا في جولة المحلات، ديتكم محل اواني وديتكم المحل اللي يبيع الفراش وصوالح تاع العرايس وكاع. Alors هنا جيتكم بالجزء الثاني تاع مشترياتي لرمضان ان شاء الله. قبل ما نبداو الجولة والاسعار نقول لكم اللي جديدة معايا ما تنساش تخلي لي abonner و j'aime، وكاع اللي خلاو لي des commentaires شابين وحلوين كيما هما نقول لكم merci beaucoup، والله الا فرحتوني، نبغيكم ونموت عليكم. جيتكم في جولة هكاك خفيفة ظريف، عجبتكم الجولة الأولى وعدتكم فيديو واحد آخر. Alors ديتكم اليوم جولة كاملة هكاك، رحنا la foire وشرينا شوية صوالح كانوا خاصينا لاستقبال رمضان، وبغيت نديكم معايا تحوسوا. Bien sûr ما نسيتكمش هكاك باش تدوا فكرة، واللي مازال ما شراوش ولا يشرو ويدو فكرة هكا. شوفوا هادو les casseroles، les séries تاع les casseroles، شوفوا هادو les services، كيما هذاك service يدير 400 mille، كيما هادو زوج وحده 15 mille وزوج 25 mille، ديروا فيهم les salés et tout. هادو تحسبوهم زاج mais هما قرن شابين بزاف تاع ال flan. قال لي بلي هادو تاع ال flan يديروا 10 mille للوحدة. كاين مقالي، كاين كلشي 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 اللي تحوسي عليها تصيبيها تم. شوفوا هادو شحال شابين، هادو راهم عاجبيني، لقيتهم يديروا 340 340. هادو les carafes ما سقسيتهش شحال. هادو هكاك يعيطولهم يا ربي spatule هذيك باش طيبي بها et tout في الغوز، يديروا 20 mille. شوفوا هنايا les thermos اشكال وانواع، وتانيك bien sûr le prix يتبدل. كاين كلشي هنا، سرابيت هنايا، كاين les chopes هادو كاع 10 mille، هادو تاع اللبن. هنايا كاين l'électroménager. شوفوا هنايا les soupières قال لي 105 mille و 105 mille. وهادو تاع ال dessert هادو يديروا 60، وهادو اللي حداهم اللي راني نتمس فيهم دروك يديروا 70 70، normalement 6 ب70,000. واللي حداهم هادو اللي ملهيه يديروا 80 و 6 ب80. كاع شابين بصح شوية غاليين، بصح présentables زعما اللي عنده الحمد لله ربي يزيده، mais شوية غاليين. هنايا هذا حانوت واحد اخر، هادو les soupières يديروا 90,000 و 90,000، عنده كاع الاشكال وكاع الانواع. شوفوا هذاك طبسي From Cœur، كاين هادو يديروا 15 mille، شروهم لولادكم ولا. كاين هادو تاني 15 mille، عجبوني بزاف هكاك تاع les jus ولا. كاين بزاف صوالح شابين. شوفوا انايا ما كنتش كاع نبغي المواعن، دروك من نروح لبلاصه فيها المواعن راني نهبل، surtout على ال rose. هنايا دخلنا الحانوت يبيع الفراش وكاع، بغيت نوري لكم عنده بزاف صوالح شابين. Déjà راه داير des soldes على les couvertures. هنايا جات الهضرة، هادوك ال marron هادوك تاع اللي فيهم les cœurs راهم 150، هادو ال marron 150، وهادو اللي حداهم 250، هادو 250. وهادو تفريشات عنده كاع. شوفوا هذيك ال rose كي شابه يا مامي، شابه بزاف. شوفوا شوفوا هذه تاني كاد ال rose شابه، كاع les couleurs شابين، mais كل واحد وش يبغي. عندها les assortis. هاد التفريشات يديروا 350 350، فيها زوج مخايد والغلاف تاع المطرح، والمخايد معمرين. وهادو مخايد orthopédiques يديروا 50 mille، وهادو 5 pièces les couvertures يديروا 450. وهادو تانيك المخايد يديروا 45 mille normal. وهادو les couvre-lits هادي نتمس فيها deux places يديروا 180. وهنايا les couvre-lits تاع العرايس نهار الاول وكاع كاين 700 كاين 800، فهمتوني؟ كل وحده و le prix تاعها. هنايا كان داير solde على les stores وكاع، كيما هنايا اللي وحده يدير 100,000 واللي 3 pièces كاين دايرهم solde 200,000. هنايا les housses matelas حرزو تنسوهم. Des fois تشري des parures de drap بصح ما يكونوش عندهم ال housse matelas، ولا تدي des couvertures وما عندكش les draps على حسابهم. Alors ما تنساوش les housses matelas، دي زوج ولا عندك les couleurs. هنايا les sorties de bain من 350 وطلع. هنايا مقامة تاع الحمام في الغرب يعرفوهم، كيما هنايا هادي البرايه يعيطوا لها دير 450 وفيها ديري مقامة تاع الحمام. هذه بلا المقامة تاع الحمام، مقامة تاع الحمام دير 1,120,000 كيما هذه. دوك نخلي لكم التصويره هنايا وتشوفوها. انايا ما نبغيهاش كاع malgré شابه وجب، بصح والو ما نبغيش مقامة تاع الحمام. ديري sortie de bain شباب وصاي. انا كي جيت لقيت هاد المينوشه تاعي تقارع لي عند الباب. نعاود نرحب بالمشتركات الجدد معايا، نقولهم فرحتوني بزاف ب les commentaires تاعكم، ربي يخليكم ليا ان شاء الله. Après اللي دخلت للدار بديت اول حاجة نديرها وهي نشارككم بالمشتريات تاعي. اول حاجة شريتها هما هادو، كيما قلت لكم هادو زوج 25,000 وحده 15,000، نديرو فيهم les salés ولا ان شاء الله قبل رمضان ولا في رمضان ان شاء الله نشارككم وصفات تاع les salés. عندي بزاف وصفات سهلين même présentables، تحطيهم في الشوفه تاعك، تحطيهم في الخطبة ان شاء الله. حتى نشارك خواتاتي والله العظيم ما نبخل عليكم. Même نعجبكم هكاك الحال كي ندير لكم des vidéos تاع التحليات وكاع، قولوا لي والله ما نبخل عليكم، حاجة اللي نعرفها نقسمها مع خواتاتي، ما كانش كاع مشكل. نشارك معاكم هكاك des cakes des pancakes هكاك صوالح خفاف وكاع، كل وحده تدير. كاين اللي في رمضان ما تطيبش كيما انا نطيب، و زعما ماما ندير هكاك حاجة تعاوني، ولا ماما نبغي نخليها تريح في رمضان. نشارك مع خواتاتي حاجة اللي يبغوها. هنايا شرينا هاد الكيسان تاع ال jus، هنايا 6 25,000. شوفوا فيها واحد الرشيم présentable، je pense انا تقديت même كي يجوك ضياف ولا تحطيها لهم ما تحشميش روحك. كيما راهم à la mode هادوك les petites carafes هكاك ديري فيهم غير les pailles، هادوك شابين بصح شوية غاليين. راكو عارفين مع كي قرب رمضان وكاع بنادم يدي يشري صوالح غير للفال هكا، ماشي مشروط غاليين وتالتم زعما شابين هكاك على حساب رانا غير بيناتنا حنا في حنا، واللي يكون عنده ربي ان شاء الله يزيده. Alors هنايا شريت هذا الكيسان تاع لاتاي، هذا الكيسان تاع لاتاي 6 20,000 ملاح، 6 20,000 مليحة occasion شابه. وكان كنت شاريه تاعهم هذاك البراد تاعهم. Alors ما ريت له هذا الكيسان، شوفوا لا جاو شابين. وهنايا هذا الطبسي هكا كي ديروا سنيوه في السهرات تاع رمضان ان شاء الله ربي يدخل علينا بالصحة ولهنا ان شاء الله يا ربي. نديروا هكاك نحط فيهم هكاك بقلاوه ولا شامية ولا كيما هكا وحاجه شابه. بقى لي غير سني مدور على حسابها. هنايا هادو كنت شريتهم هادي شعال وقلت نشاركهم معاكم. هادو جايين تاع ال flan ولا تاع ال dessert ولا انا كنت شاريه بزاف، هي normalement واحد 8000، mais انا كنت شاريتهم parce que نخدم بهم الشمع، كنت نخدم الشمع. Alors شريت بزيادة وبقاولي من بقاولي قلت نديرو فيهم نستغلوهم في رمضان pourquoi pas. هاد les ramequins 6 20,000. Occasion مليحه، وكون تلقوا نتوما des occasions كيما هكاك، شوفوا، دوروا كاع، تسقسوا، تساوموا، تلقوا ولا لا تلقوا. وشيرت اللي تكونوا في وهران، في مدينة جديده، تلقوا كل شيء، تلقوا هاد les occasions، تلقوا العجب والله، غير اللي ما بغاتش. شتانيك وهنايا نوري لكم série تاع الغراريف وتاع الحريره وطباصه اللي غادي نديروهم ان شاء الله. دروك هاد la série تجي فيها normalement ثلاثه، تجي فيها ثلاثة غراريف تاع حريره، ثلاثة des assiettes صغار وثلاثة des assiettes كبار. واه، هي normalement ستة ستة ستة، mais راني نهضر حنايا puisque غير ثلاثة في الدار، راني نقول لكم ها. بصح حنايا ما ناكلوش بزاف، c'est-à-dire ما شوفي رمضان ما غاديش تقدري تاكلي غاية وكاع، تاكلي غير هكا، غير شوية مع سلاطه مع الحريره وكلشي تنقهمي. Alors شينا غير هادو صغار على حسابنا، وفيهم les gratins ولا les salés ولا هكا، كل واحد ويدي la part تاعه. لا تعرفي زعما la famille تاعك ولا انت والزوج تاعك تعرفوا بلي غادي تاكلوا في هادوك اللي جايين غامقين وفي هادو ال plats، alors شري la série complète، شري هادو ال plats وشري لي غامقين، جايين غامقين على هادو جاي شوية طالعه، وتاع les sauces ولا تاع المراقي، تاع كيما تقولوا نتوما الجواز تاع المراقي، هادوك شري منهم، ما راكيش خاسره. هادو 15 mille، لا، الغرفيات 20 mille وطباسان 15 mille، وهادوك اللي قلت لكم عليهم 20 mille. كنت déjà شاريه واحد طويل les salés وواحد صغير، نخلي لكم رابط الفيديو في صندوق الوصف. هذا كنت شاركت معكم التحلية اللي فاتت، شريت غير واحد، شريناه كطبق رئيسي ولا ندير فيه هكاك des tartes ان شاء الله. ولا وشرينا هادو des assiettes صغيرين على حسابه، هادو تاع السلاطه، ديري هكاك سلاطه ولا ديري من هي هاد des sauces ولا تقلي الحوت ولا ديري فيهم ولا هكا. Normalement هادو هما و c'est tout، بنادم يشري على حسابه. عندنا هادو les porte-manger 3 pièces يديروا 10 mille. تما غير هادي اللي شريتها في ال rose normalement. واه، اليوم ما شريتش ال rose. هادو ثلاثة يديروا 10 mille، ندير فيهم هكاك الثوم ان شاء الله، حتى نشارككم بتجهيزات رمضان ان شاء الله، كي يبقى 2 semaines ولا une semaine رمضان ان شاء الله يدخل علينا بالخير، ندير لكم تجهيزات. هذيك السلة نديرها تاع الخبز، ولا كي ندير الخبز هكاك في الدار ولا ندير فوقها serviette وندير فيها الخبز. هنايا شريت هاد la série تاع المغارف وفراشيط والمغارف تاع القهوه. هادوك ال doré راهم عاجبيني، اللي كاع doré mais غاليين، فهمتوني؟ ماشي كاع ينجمو زعما يشروهم، جايين غاليين شويه، يديروا normalement 24 pièces ب 200 ولا. شرينا هادوك 25 mille، 25 mille مغارف تاع الحريره وكاع، و 25 mille فراشيط، والصغار تاع القهوة يديروا 20 mille. وهنايا شريت هاد الاله العجيبة اللي نطلعوا بها الكابوتشينو، والله ما راني عاقلة شحال حسبها انا مع صوالح، هي تكون 20 mille يا 25 mille يا 15 mille، ça dépend. هي تتمشى ب les piles، même تقدي تطلعي بها المورينغ، تقدي تطلعي بها البيض، فهمتوني؟ عندها بزاف استعمالات، خير من اللي تجبدي كاع ال robot ال batteur ولا. هادي vite fait وتتمشى ب les piles. انا beaucoup plus شريتها على جال la mousse تاع الكابوتشينو، راني باغية نخدمها بها ان شاء الله. هنايا شرينا هذه اللي تقطع البيض ولا تقطعي بها les frites، تقطعي بها الخضرة تاعك، تعطي لها الشكل شباب كيما راكم تشوفوا، و même تساعد من في هذيك اليد. كاينين هذوك تاع بكري اللي جايين غير تشديهم غير هكاك، فيهم لوحه، بالك راكم شايفينهم وعندكم في الدار، mais هذه خرجت فيها اليد، شابه بزاف. كنت شاريه هاد ال plat déjà، كنتو بالك شفتوه في الفيديو اللي قبل هذا. Bien sûr هاد الصوالح ماشي كاع شاريتهم في نهار واحد، كنت شاريه كل خطره نشرو حاجة زوج و نلمو. انا كملت مشتريات تاع الاواني. بغيت نهضر لكم على هاد الالومنيوم تاع الغاز. اللي لقيتو هاد la marque، والله علامه، هاد la marque شابه بزاف، راهم دايرينها اكثر مقاومه، توصلي حتى ل5 مرات. انا ملي نديره تستحفظي bien sûr، تنقي غاز تاعك وكاع وديريها وما يلاخرش، ما يتقطع بالخف ما والو. ماشي من هذاك le genre اللي بالخف يتقطع، تمسحيه غير هكاك بكاش حاجة يتقطع. شوفوا هنايا كي راني ندير له ما تقطع ما والو. بغيت ننصحكم به اللي عندها problème مع الغاز. هنايا وصلت لاخر فيديو. انا نبغي نفيدكم وتدوا افكار، ماشي نجي نبغي نوري غير مشترياتي. ماذا بيا نفيدكم، واي موضوع تحتاجوه وتبغوني ننصحكم فيه ولا نعطي لكم افكار، ماذا بيا تقولوا لي وتخلوا لي في التعليقات، même تحليات ولا وصفات، اي حاجة تحتاجوها. هذا القناة قناتكم ماشي قناتي. تهلاو لي في رواحكم بزاف، نبغيكم ونموت عليكم. اللي ما درت لي j'aime ما تنساش دير لي j'aime و abonner. bye bye.